واحد من طرفهم هم ضربنا رمانه وصارت قالت عشاير وانتهت وصار لها 10 سنين. وردة قلبي، سرايا السلام من الصبح يمي. سرايا السلام، نخيتهم يا يمه، نخيتهم، حلفتهم بمحمد الصدر يوقفوا لي. ما عندي اخ، ما عندي احد. نخيت سرايا السلام ونخيت ابو هاشم، حلفته طبعا بروح يا محمد هدول في الصدر. عالم من بيت جبوري عم يغلطوا بالتعليقات، هدول كلهم رح يتصور تسجيلاتهم. زين، حضري يا ماما. لا، رح اول شيء. زين، هذولي كلهم اني نخيتهم، نخيت ابو هاشم، قلت له بروح على ابوك، وكل واحد شريف، كل واحد شريف بالسرايا يوقف لي، لان انا ما عندي احد، ما راح اشتكيت ماما؟ حول ولا اشتكيت قوة. حبيبتي؟ دابا واحد يمه بالسجن، واحد من عندهم بيقولوا بالسجن. لي خليني كمان تشتكي، طالع الفيديو، اشتكيت، رحت مع ماما اشتكيت. راحت وياي اشتكت هي، دعوتي وجهها كلها ريم، وجهها، شو وجهها الريم تضرب. مرحبا. طالعة. ايه. وجهها خلطية كلها، صارت البوكسات عليها وعليها. باشر والله، الله يكسر ايديهم. اي والله، الله يكسر ايديهم. شوف الطفل اللي ببطنها تنزل المركز والقاعد لا تتنازل عنهم ابدا. لا، ما تنازل. ايش بيها؟ خطية. ابد ما تنازل، وراية العباس ابد ما تنازل، وام البنين ابد، قانون ياخذ ماما مجرى. والله بس شيل الفلتر، والكل شي ما بيها، بس شيل الفلتر. ما اكو، عدلي ملابسك، انا شلت الفلتر وبس، ضاع الفلتر بعد واخر منه. شوفوا شلون ضربوها، هاي شي الزلم، اسم الله عليكم، هاي ريحة الزلم ما بيها، ريحة الرجولة ما بيها، وهي حامل خطية، صارت جواهم وجوا رجلي، جواهم وجوا رجلي، صار لها وخر، بس وخر، روح عوفيني وحدي. انتي قلبي كمان، عينك، قلبي عينك، وخر شوي. يعني طافية، ما اشوف بيها اصلا. خطية خطية. الله كريم يا يما، الله موجود. طبعا مرض حيوانات أدبسيس، عود هيك صدق هيك مسوين بيه. مقطع فيديو، روح حتى طب شوفوه. اصبعتي مكسورة. حتى اصبحها صار ربك اصبحها حامل، خفت عليها، قلها وخري. أول شي مرتين انضربونا، أول قسم بالطابوق والتوسيات. اي، وهاي المرة الثانية هاي. والثاني وقت خابرنا النجدة لا، أول مرة ضربونا بهالضرب. لا، اول مرة. لا، هاي ثاني مرة. بالطابوق وقت وبالتوافي. خابرت النجدة. من طلعنا هذا بالقميص المخطط.